كلمة نادي بليدة رايدرز. بليدة رايدرز تفضلوا إلى المنصة قبل رفع الكاس. نكرم فريق بليدة رايدرز. قال لي غادي انت غادي تكون كيما بن ناصر، وقال لي راني داير فيك ثقة وغادي تكون لاعب في l'équipe nationale. انا قلت له ان شاء الله.